احمد عبد القادر اللي بيهدد اداره نادي الزمالك، اداره النادي الاهلي في الوقت الحالي، على انه هيلجا للفيفا عشان يعرف او هيرفع دعوه في الفيفا عشان النادي الاهلي مش بيمرنه في التمرينات الجماعيه. فبالتالي طبعا لما اتكلم مع احد الاداريين في النادي الاهلي، قالوا له احنا جبنا لك عرض كذا وعرض كذا وعرض كذا وعرض كذا وانت رفضت، والنوادي دي انسحبت من العروض بسبب الشرط الجزائي اللي انت عايز تحطه. ففي اخر الكلام قام جاي احمد عبد القادر مهدد بانه انا كده هلجا للفيفا، والفيفا بقى اللي تفصل وتحل المشكله دي ما بيننا. وواضح كده ان خروج احمد عبد القادر من النادي الاهلي هيبقى من باب الصغير. يعني ايه من باب الصغير؟ يعني خروجه هيبقى بطريقه لا تليق باسمه وبالنادي الاهلي. فهنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. عايز اكلمك برضو عن النادي الاهلي، واقول لك ان في النادي الاهلي فاز